السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكل متابعين كروشيه فريدة. النهاردة هننفذ مع بعض كوفية سهلة وبسيطة. هنستخدم مع بعض غرزة النجمة، احنا استخدمناها مع بعض قبل كده. أنا حبيت أجربها معاكم في كوفية ونشوف تدريجات الألوان مع الخيط الجنجا. أنا هستخدم خيط أليز بيركيوم باتيك. الخيط بتاعي ده أكليريك. أنا هستخدم معاه إبرة 5. الخيط بتاعي 210 متر، 100 جرام. درجة الخيط بتاعي زي ما احنا شايفين 1986. يلا نبدأ مع بعض ونشوف هننفذ الكوفية بتاعتنا ازاي. أول خطوة معايا هعمل سلسلة البداية. طبعا احنا اتعلمنا خلاص بنعمل عقدة البداية ازاي، وازاي بنعمل سلسلة البداية. وللمبتدئين فيديوهات الغرز الأساسية موجودة على القناة. هشتغل عدد غرز. أنا معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. كده معايا 21 غرزة. أنا عايزة رقم فردي. نشوف مع بعض الغرز بتاعتي. 14 سنتي ونص. أنا عايزة الغرز بتاعتي تكون من 16 ل20 سنتي. دول 21 غرزة. 1 2 3 4. كده بقى معايا 25 غرزة. زي ما قلت لكم أنا عايزة رقم فردي. 25. نشوف المقاس بتاعنا بقى قد إيه. كده بقى معايا تقريبا 17 سنتي. كويس كده. عايزة تعمليها أكبر من كده طبعا براحتك. عايزة تعمليها، هو مفيش أقل من كده للكوفية. هو تقريبا أقل مقاس للكوفية الكبيرة 16 سنتي، وتقدري تعملي أكبر من كده زي ما انت عايزة لحد ما توصلي إنك تعمليها شال بالمقاس اللي انت عايزاه. أنا كده اشتغلت 25 غرزة. هرتفع سلسلة ارتفاع واحدة. يبقى أنا عندي إيه؟ عدد فردي زائد سلسلة ارتفاع، لأن أنا هشتغل أول دور معايا حشو. هسيب أول سلسلة. أنا هشتغل فين؟ يا إما هشتغل في الغرزة عادي هنا كده زي ما بشتغل، يا إما هشتغل في ظهر الغرزة. شايفين الحلقة اللي معايا في الظهر دي؟ يا إما هشتغل فيها عشان أخلي بداية الشغل زي نهايته، لأن أنا النهاية عندي بتبقى السلسلة دي، فهتبقى البداية زي النهاية. نبص كده مع بعض. هسيب أول سلسلة، تاني سلسلة. كده الحلقة اللي ورا أهي بالراحة هنخش فيها سهلة كده، وهعمل غرزة حشو. الحلقة اللي بعدها أنا كده شغالة على الظهر، الحلقة اللي في الظهر هعمل غرزة حشو. هدخل في كل غرزة. هو الدور ده بس هنعمله بالراحة كده عشان نعرف نخش في الحلقة. كده ممكن توسعي سلسلة البداية شوية، هتبقى الحلقة سهلة معاكي أكتر. حشو. كده بس كده. أنا هشتغل في كل غرزة غرزة حشو لحد ما أوصل لآخر السلاسل بتاعتي. كده أنا خلصت غرز الحشو بتاعتي. إيه الخطوة اللي بعد كده؟ هقلب الجنب التاني. هرتفع 1 2 3 سلسلة. هاخد لفة على الإبرة. هسيب أول غرزة وهدخل في التانية. هسحب الخيط بتاعي كده وهوسعه شوية كده، مش عايزاه ضيق. معايا 3 لفات على الإبرة. هدخل في السلسلة اللي بعدها واسحب الخيط. هدخل في أول غرزة معايا هنا كده وأسحب الخيط بتاعي. دي الغرزة، أول غرزة اللي أنا شغالة فوقيها الحلقات دي كلها. بعد كده هدخل في غرزتين كمان، 1 2.
معايا 1 2 3 4 5 6 7 حلقات على الإبرة. هطلع من كل الحلقات مرة واحدة كده، وهقفل بسلسلة كده. دي الغرزة بتاعتي. لفة على الإبرة. هدخل فين؟ هدخل في الحلقة السلسلة دي اللي أنا قفلت بيها الغرزة، أسحب الخيط. هدخل فين تاني؟ هدخل في الحلقة اللي بعدها هنا، آخر حلقة ظاهرة عندي من الغرزة بتاعتي اللي قبلها دي هنا، واسحب الخيط. هدخل في آخر غرزة اشتغلت فيها اهي، دي آخر غرزة اشتغلت فيها، وهدخل في حلقتين بعد كده، في غرزتين. ادي 1 2. بصوا انا بوسع الحلقات بتاعتي ازاي بالتدريج عشان يديني شكل الغرزة. معايا 1 2 3 4 5 6 7 حلقات على الإبرة. هطلع منهم كلهم مرة واحدة كده، وهقفل بسلسلة. لفة على الإبرة. أنا بخش فين؟ هنا المكان رقم 1، الحلقة اللي بعديه دي رقم 2، نفس الغرزة تحت آخر غرزة اشتغلت فيها رقم 3، رقم 4 الغرزة اللي بعدها، رقم 5 غرزة كمان كده. أطلع منهم كلهم مرة واحدة. هقفل بسلسلة. لفة على الإبرة. 1 2 3 4 5. يبقى أنا بدخل في الغرزة من تحت آخر غرزة اشتغلت فيها، وفي حلقتين كمان بعدها، في غرزتين كمان عشان ما نتلخبطش. مش بشد الغرزة بتاعتي قوي عشان تطلع شكلها زي ما احنا شايفين كده، وما تبقاش شدة، يكون ليها شكل. لفة على الإبرة. 1 2 آخر غرزة اشتغلت فيها رقم 3، وغرزتين بعد كده 4 5 كده. هقفل بسلسلة. لفة على الإبرة. أول مكان عندي في السلسلة دي الحلقة اللي بعديها، آخر غرزة اشتغلت فيها غرزتين كمان بعدها كده. بصوا الحلقات عندي طالعة بالتدريج ازاي، انا ما بخليهمش يساووا بعض. هقفل بسلسلة وهكرر. دي الغرزة بتاعتي، الغرزة سهلة وبسيطة. انا مش شادة الخيط خالص وانا شغالة، بس مش مخلياه مرخي عشان الغرزة ما تبقاش بايظة كده. كده فاضل معايا اخر غرزتين في الدور كده، هنعمل فيهم اخر غرزة معانا كده، وهقفل الغرزة بتاعتي بسلسلة كده. ده شكل الغرزة معايا زي ما احنا شايفين، غرزة شيك جدا. هنعمل ايه بعد كده؟ هلف الجنب التاني، هرتفع سلسلة في نفس المكان اللي انا عملت فيه السلسلة اللي قفلت بيها اخر غرزة، هعمل غرزة حشو
كده. عندي ايه تاني؟ عندي غرزة اهي كده، الغرزة اللي بقفل فيها الغرزة بتاعتي، يبقى انا عندي غرزتين، يبقى انا بشتغل الغرزة بتاعتي على غرزتين وبرجع ارجعهم تاني. يبقى انا عملت اول حشو فين؟ في اخر سلسلة اشتغلت، قفلت بيها اخر غرزة في الدور اللي قبله، السلسلة دي عملت فيها حشو كده. بعد كده عندي الغرزة، نبص كده اهو، انا عندي كل غرزة فيها غرزتين، الغرزة اللي بقفل بيها الغرزة نفسها والسلسلة اللي بعملها بعدها، واضحة كده؟ كده عندي دي السلسلة اللي بقفل بيها اهي، هعمل فيها حشو. بعد كده عندي الحلقة بتاعت الغرزة نفسها. بس كده انا هرجع غرزي تاني عشان ارجع اشتغل عليها. هنعمل في كل غرزة غرزة حشو، مش هنفوت حاجة كده لاخر الدور، لحد ما اوصل اني اكون رجعت الغرز بتاعتي كلها تاني، ونقدر نعد غرز كل دور عشان ما نتلخبطش كده. كده انا وصلت لاخر غرزة في الدور. نبص مع بعض، هنا في حاجة مهمة. بصوا الدور الاول عندي انا كنت عاملة غرز فردية، مع ان الغرزة بتاعتي انا بشتغلها على غرزتين، فانا كنت محتاجة غرز فردية. ليه زوجية؟ ليه عملت غرز فردية؟ لان انا عندي اول غرزة بشتغلها على 3 غرز، لان مفيش غرز قبلها. لو ناخد بالنا انا ببدأ بحط حلقة، بسحب حلقة من اخر غرزة اشتغلت فيها، فهنا مفيش اخر غرزة اشتغلت فيها، فبعمل اول غرزة عندي على 3 غرز. عشان كده انا عاملة عدد فردي، مع ان الغرزة بتاعتي بشتغلها على عدد زوجي، كل غرزة بتتكون من غرزتين. طب انا دلوقتي لما جيت ارجع الغرز بتاعتي، المفروض يطلعوا 25، لا هيطلعوا 24. ليه؟ لان انا الغرزة بتاعتي اشتغلتها على 3 غرز بس، فوق عندي بقى عندي الغرزة بتاعت قفلة الغرزة والسلسلة، ما بقاش فيه غرزة تالتة. فبنعمل ايه هنا؟ بشتغل غرزة حشو على سلسلة الارتفاع اهي، سلسلة الارتفاع اللي عندي في اول الدور هنا كده، بعمل عليها غرزة حشو كمان عشان اظبط الدور بتاعي. نبص كده مع بعض، انا لفيت الشغل بتاعي تاني، هرتفع 1 2 3. احنا كده بنبدأ نكرر ايه؟ انا عندي الدور 1 غرز حشو، الدور 2 غرزة النجمة، الدور 3 حشو، يبقى الدور 4 غرزة النجمة. فانا عندي دورين وبكررهم، هكرر زي ما عملت في اول دور. نبص كده مع بعض، 3 سلاسل ارتفاع، لفة على الابرة، هدخل في تاني سلسلة، اسحب، هدخل في اللي بعدها كده، اسحب الخيط في الغرزة نفسها اللي انا شغالة فوقيها، هدخل واسحب الخيط، وفي غرزتين كمان بعدها كده، وهسحب الخيط. كده بقى عندي غرزة واحدة، هقفل، بقوا 2. يا ريت تكون وصلت الجزئية بتاعة الغرز دي، لان الجزء ده مهم، لان لو اشتغلتي هتلاقيهم بقوا 24 غرزة بس لو ما عملتيش غرزة زيادة هنا. هاخد لفة على الابرة، هدخل هنا وهبدأ اعمل الغرزة بتاعتي. خلاص عرفنا احنا بندخل في 5 اماكن، عرفنا هما فين. بيبقى معايا 7 لفات على الابرة، سلسلة، لفة على الابرة، وهرجع اكرر كده. الغرزة بتاعتي سهلة وبسيطة، الكوفية بتاعتك تقدري تخلصيها في يوم واحد، لو قعدتي 3-4 ساعات هتخلصيها كده. ده الشكل بتاعي. هخلص الدور وارجع معاكم تاني. انا وصلت لاخر الدور، هنبدأ نكرر الدور اللي بعده، دور الحشو. هرتفع سلسلة، عندي اخر سلسلة قفلت بيها الغرزة بتاعتي كده، هعمل عليها حشو، حشو على غرزة الغرزة على السلسلة، بس كده، على كل غرزة غرزة حشو.
كده لحد ما اوصل لاخر الدور. كده انا وصلت لاخر الدور، جيت اكرر الجزء ده معاكم. انا فاضل معايا هنا ايه؟ السلسله. بصوا، انا عندي هنا بيبقى فيه الثلاث سلاسل اللي بشتغل فيهم. انا بشتغل بسيب اول واحده وبشتغل في الاتنين اللي بعد كده. فعندي اول واحده اهي، السلسله دي اللي انا بسيبها هنا. مش انا برتفع هنا في الغرزه 3 سلاسل، بسيب الاولى واشتغل في الثانيه، فالسلسله الاولى دي بتبقى فاضيه اهي. دي السلسله، هي دي اللي بعمل فيها غرزه الحشو الزياده. نبص كده، دي اخر غرزه معايا، ودي السلسله اهي اللي بتكون فاضيه ما بشتغلش فيها، بعمل فيها غرزه حشو كمان. انا بعمل الغرزه دي عشان ارجع العدد بتاعي زي ما قلت لكم. 1 2 3 اهي. تالت غرزة دي أنا بسيبها وبشتغل في التانية، هي دي الغرزة اللي بعمل فيها غرزة الحشو الزيادة لما بلف لدور الحشو كده. وبقفل الغرزة بس كده. دي الكوفية بتاعتنا. أنا هوصل للطول اللي أنا عايزاه وهرجع أوريكم شكل الكوفية لما تخلص. أنا خلصت الكوفية بتاعتي، ده شكلها زي ما احنا شايفين كده. وده الجنب التاني. أنا عملتها طويلة. بصوا الغرزة بتاعتي، ده الشكل النهائي ليها. انا عملت الكوفية بتاعتي طولها تقريبا 1.75 متر، وركبت لها شراشيب هنا. طول الجنب الواحد تقريبا 15 سنتي. بتركبي الطول اللي انت عايزاه. انا سبت اخر حاجة معايا هنا، هوريكم هركب الشراشيب ازاي. انا ركبتها كلها وسبت بس واحدة او اتنين نركبهم مع بعض. انا بركب فتلتين مع بعض، وبركب في غرزة وبسيب غرزة. هنا انا عندي ركبت هنا، هسيب الغرزة دي كده، بدخل الابرة بتاعتي، هسحب الخيط كده. بتركبي فتلتين 3 زي ما انت عايزة. انا بركب في غرزة وبسيب غرزة كده. ده شكلها اهو. دول 3 فتلات مع بعض، بقسمهم كده بالنص، هسيب غرزة وهدخل في اللي بعدها كده. الخيط بتاعي كده. بتركبي زي ما انت عايزة، حسب انت عايزة الشراشيب بتاعتك كتيرة قليلة زي ما انت عايزة. ده شكل الكوفية بتاعتنا، ده شكل الغرزة زي ما احنا شايفين. وبكده الفيديو بتاعنا يكون خلص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.